انا اقول لحضرتك على حاجه، نشوف السعوديه عملت ايه لجذب المسرح والاعلاء بالفن والثقافه والترفيه. نشوف هي عملت ايه ونعمل زيها. ايه المشكله؟ احنا المفروض ان احنا نشوف هم نجحوا ازاي واحنا ننجح زيهم. هل مثلا الانتاج هو اللي ينقصنا، الانتاج المسرحي، ولا لا لا لا، حاجات كتيره جدا بتنقصنا ولازم. مش عارف، بس هي ارزاق يعني. انا مش رزق بتاع ربنا اي حد. هو امنيات، يعني هي امنيات موجوده عندنا، ان انا اعمل طبعا جزء تاني من غبي منه فيه، او كلنا بنتمنى، كل صناع صعيدي في الجامعه الامريكيه بنتمنى طبعا يبقى في جزء تاني. المهم الكتابه، يعني اعتقد ان في تشجيع من المنتجين. المهم الكتابه يعني. شايف ان في مشكله في الكتابه حاليا، كتابه الافلام الكوميديه يعني حضرتك؟ طبعا طبعا يعني لا، محتاجين ابداع اكتر في الكتابه وفي السيناريو، ونطلع جيل جديد بفكر جديد، ونبقى اب تو ديت دايما بالنسبه للضحك وكده، لان الضحك صعب. ممكن نشوفك في موسم الرياض بتقدم مسرحيه هناك؟ اكيد ان شاء الله، يعني لو اتيحت لي الفرصه اروح موسم الرياض هروح، وانا سعيد جدا وفخور باللي هم وصلوا له يعني. ما هو انا مش عارف، تيك توكر وبلوجر يدخلوا عالم التمثيل؟ كتير دخل زي كروان مشاكل. والله يا بص، انا عشان مش متابع قوي، بس لو حد عنده موهبه ليه لا؟ انا اشجع المواهب يعني، ما فيش اي مشكله خالص. ومصر والفن يعني يستوعب ناس كتيره جدا يعني. لا لا، الموهبه هي اللي بتفرض نفسها. الموهبه هي اللي بتفرض نفسها. في موهبه من غير تعليم ودراسه. ما هو لو هو موهوب بجد لازم يثقف نفسه بجد، ولازم يتعلم بجد علشان يوصل لحاجه كويسه. انا بستمتع بيها جدا. طبعا مسرح مصر انا من يعني الداعمين ليه يعني. شكرا. ده بتاع مين ده يا جماعه؟